يا معتز اي يا اخي اخوك ده جاع يا مان يا اخي. شنو؟ والله جعت يا مان. ده بطنك دي فيها الدود ولا شنو؟ ما عارف عرفته والله جعت. يا زول ساعتين مرقنا من السحور تقول لي جعت؟ اخي اكلناه شنو نحن؟ الجداد ما سوينا الجداد. اكلنا جداد ولا كنا عصافير سامع صوت في بطني لا الدين يا مان. اسمعني يا مان. اي ميك شور ما في زول يشوفنا. اي تمام. بالذات امي. كويس؟ بالذات أمي. اي. ثقة في الله نجاح. تفضل. حبيت معتمد عليك. اهم شيء الثقة.